كل هاي عدات تجي داخل كيس قماشي من ماركة BRS موديل 153A. كل نوعيات مصنوع من سبائك الألمنيوم وما ينحرق بسهولة. عندنا قوري، وهم عندنا طاوة، وعندنا معدات مالته قلاصات صغيرة، وهم خاشوق مال مرق، وعندنا هاي الخاشوق خشبي. كل هاي فقط في قطعة واحدة. وهم عندنا هاي الجدرية، يعني ما شاء الله حجمها كلش مناسب لنفرين او حتى 3 نفرات، مفيدة للتسلق جبال وهم للتخييم او طلعات. والسعة هاي القوري فقط 0.8 لتر، يعني حوالي 800 ملي لتر. وهم السعة مال جدرية 1.1 لتر، يعني 1100 ملي لتر، مناسبة لطلعاتك. وهم هاي الطاوة كلش زينة للريوق وهم شغلات التخييم. وبسعر جيد فقط سعرها 30,000. للطلب واستفسار تواصلوا ويانا واحنا بخدمتكم.